أمر بالتعاون والاتحاد في كتابه المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله حث على التراحم بين المؤمنين حتى يكونوا كالجسد الواحد متوادين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال جل في علاه: وتعاونوا على البر والتقوى. عباد الله، يقول الله عز وجل: وأما بنعمة ربك فحدث. وإن من عظيم نعم الله علينا التي يتجدد ذكرها ويجب شكرها نعمة اتحاد دولة الإمارات العربية المتحدة، التي تمتلئ قلوبنا بهجة وسعادة وفخرا واعتزازا في يومها الوطني 51، ونرتقي بقيامها إلى 50 عاما القادمة. فقد شيد الآباء المؤسسون صرحها على أسس من المبادئ الإيمانية والأخلاق الربانية والقيم الإنسانية والعلوم الحضارية، فأصبح الاتحاد نموذجا رائدا في التسامح والتعايش مع الآخرين وبذل السلام والخير للعالمين. ننعم بفضله وخيراته، فقد سلك الشيخ زايد والقادة هناة الاتحاد سبيل البر وعمل الخير مصداقا لقوله تعالى: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. فأفلحوا ونجحوا في تأسيس الدولة، وأصبح كل منتسب إلى الإمارات الغالية حريصا على العمل بتعاليم الدين القويم بفهم معتدل سليم، متمسكا بإرثه الثقافي وتقاليده الأصيلة وعاداته النبيلة وقيمه العريقة، متحليا بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من خياركم أحاسنكم أخلاقا. أيها المحبون لدولة الإمارات، لقد وضع القادة الحكماء بناة الاتحاد ركائز العلم والمعرفة المتقدمة نصب أعينهم لما فيها من أسباب القوة والرفعة. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فعملوا على بناء الكوادر الوطنية وزودوهم بشتى أنواع العلوم، ومكنوهم ليرفعوا اسم بلادهم ويجوبوا به أرجاء الأرض وآفاق الفضاء، فدخلوا التاريخ ووصلوا إلى المريخ. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. اللهم احفظ لدولة الإمارات أمانها واستقرارها، وأدم رخاءها وازدهارها، وبارك في خيراتها وحكامها، ووفقنا لطاعتك أجمعين وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وطاعة من أمرتنا بطاعته عملا بقولك: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالاتحاد والاستقرار والرخاء والازدهار، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد رسوله وعبده وعلى آله وصحبه. أيها الشاكرون، يقول الله عز وجل: لئن شكرتم لأزيدنكم. وإن من تمام شكر الله على نعمة الإمارات
أن نحافظ على مكتسباتها ونتحلى بمكارم الأخلاق والتسامح في المعاملات، ونكون نموذجا يحتذى به في جميع المحافل، فنبذل جهودنا لتعزيز تفوق الإمارات ودعم تقدمها وتمكين قوتها ورفع رايتها، ونغرس في أبنائنا حب الوطن والولاء له ولحكامه، ونعزز فيهم روح الاتحاد وتقدير التضحيات والجهود التي بذلت وتبذل من أجل استدامة شموخه ورقيه. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أدم اتحاد الإمارات واحفظ عزها ومجدها. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونائبه وإخوانه حكام الإمارات لما تحبه وترضاه. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد وقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، وارحم شهداء الوطن وضاعف أجرهم، وارفع في الجنة درجتهم وشفعهم في أهلهم. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.